شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم صلى الله عليه جل جلاله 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 شهر الصيام لقد كرمت نزيلا ونويت من بعد المقام رحيلا وأقمت فينا ناصحا ومؤدبا وشفيته من بالفؤاد غليلا نبقيك يا شهر الصيام بيد معن تجري فتحقي في الخدود صؤولا أسفا على الأمس الذي أواتنا وسميعه فلا يزال حميلا شهر الأمانة والصيانة والتقى والفوز فيه لمن أراد قبولا تبقي المساجد حسرة وتأسفا إذ عطلت من أمسها تعفي